مساء الخير مشاهدينا الكرام، أنا دينا البياتي من برنامج Chance في داخل T-Mall. مني السؤال ومنك الجواب مع جوائز قيمة. خليك وياي، خلينا نشوف أول مسابق. شلونك؟ الله يسلمك، هلا بيك. شلون الأجواء ب T-Mall؟ والله الحمد لله كلش زين. دائما تتسوق منا؟ اي نعم، بين فترة وفترة نيجي، احنا من كركوك. زين، ال quality مالتهم شلونه؟ ما شاء الله quality كلش زين، يعني الغراض الموجودة هنا بغير مول ما نشوفها، يعني شغلات كلش quality قاعد يجيبون هنا. حلو، زين، تعامل الكادر مالتهم شلونه؟ كلش زين، ما بي اي قصور. زين، هسه بما انه خلصنا احنا من T-Mall راح نجي، انت دخلت ويانا بمسابقة، واذا فزت راح تربح جائزة، ما عدا الجائزة اسمك راح يدخل بقرعة ويمكن تربح هذيك السيارة. خير ان شاء الله. شنو رأيك بالسيارة؟ والله كل شيء قسمه، اذا من قسمتنا ليش لا؟ ان شاء الله. زين، حظك شلونه؟ والله حظي بيع شنو، بالسيارة لو كل شيء يعني؟ كل شيء. وسط يعني، وسطي. زين، يمتى اخر مرة قعد حظك، خلينا نقول؟ يمتى اخر مرة قعد حظي؟ مو الحظ يعني من يا ناحيه؟ يعني اكو مثلا، خلينا نقول ايش، خلينا نحكي مثلا رقي، واحد من يشتري مرات يقول انا حظي احمر لو ابيض، لا بالرقي احمر زين. قصدك الزواج؟ لا لا، مو الزواج. تمام، ان شاء الله حظك زين ويانا هالمرة. راح انطيك هذا الظرف، راح تختار من عنده فد ورقة وما راح تشوفها، تنطيني اياها، انا راح اسالك. خير ان شاء الله، تمام. مستعد؟ ان شاء الله. سؤالك هو: كم عدد اسنان الذئب؟ عفوا، الدب. الدب 30. لا، شوف، أنا راح أنطيك خيارات: 40، 42، 44. 40، 42. 44، خير الأمور أوسطها. 42. طبعا مبروك عليك الجائزة. هاي الجائزة طبعا مقدمة من T-Mall. نعم، شكرا جزيلا مول T-Mall، وشكرا لبرنامجكم، وان شاء الله نتمنى لكم الموفقيه والنجاح. زين، كلمة أو يعني فد شي حاب توجهه ل T-Mall؟ والله اتمنى لهم الموفقيه، وان شاء الله يعني برامجهم يكون بعد احسن، وهاي شهر رمضان المبارك يقدمون يفرحون المواطنين اهل كركوك، وان شاء الله نحو تقدم. ان شاء الله. زين، كلمة لقناتنا، قناة كركوك. قناة كركوك من القنوات الحمد لله المميزة، وكل يعني اهل كركوك دي يتابعونا الحمد لله. اتمنى لكم الموفقيه ان شاء الله. ان شاء الله الموفقيه للجميع ان شاء الله. طبعا هذا الكارت همينه مقدم من T-Mall، عليه تخفيضات 5%. نعم. وهاي اسمك هسه دخل للقرعه، وان شاء الله يا رب تفوز. شكرا جزيلا، بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك؟ الحمد لله تمام. مرحبا. هلا عيني. شلونك؟ الحمد لله بخير. شلون ال quality مال T-Mall؟ والله تمام، كل زين الحمد لله. دائما تجون هنا؟ اي تمام، دائما اي. زين، تعامل الكادر شلونه؟ كلش حلو، تمام الحمد لله. طبعا انتم شاركتوا ويانا مسابقة، اذا فزتوا راح لكم جائزة، ما عدا الجائزة اسمكم راح يدخل بقرعة ويمكن تربحون سيارة. انتم على باب زواج مو؟ لا، متزوجين. متزوجين. ايه. بس جديد. انا مو من ديالى. يا اهلا وسهلا. الله يسلمك. من ديالى تجي لي هنا؟ لا، هنا اشتغل. والله. الله يوفقك. الله يسلمك. اختار لك لو انت تختار؟ لا، انت اختاري. انا اختار؟ مو انا حظي مو حلو. انا يوم حظي مو حلو. لا. والله. ما عندك حظ؟ حظك ويانا حلو. ان شاء الله. لا، حظك كلش حلو. ان شاء الله. من هو العالم الذي اشتهر بالعلاج عن طريق التنويم المغناطيسي؟ اكو خيارات؟ اي، اكو خيارات: سيجمون فريد، جان استروك، جالينوس. ثاني واحد شنو؟ جان أستيروك، جالينوس الثالث. لا، ثاني واحد جاني نوس، ما اعرف اسمه ايش. حتى أنا ما أعرف اسمه. ثاني واحد، ثاني. ما أدري شو قريت. قصدك أول واحد سيجمون فرويد، جان أستيروك، جالينوس. اول خيار قلتي. ما تقدر تلفظ اسمه؟ ما اعرف اسمه، صعب. طبعا هو جوابه سيجمون فرويد، هو جواب صح وربحت ويانا جائزة. تسلم. حظك حلو طلع ويانا. اشكرك، انتوا الاحلى. هاي الجائزة مقدمة من تيمول. تسلمون عيني. وهذا الكارت همينه عليه تخفيض 5%، واسمك دخل ويانا بالقرعة، وإن شاء الله تربح السيارة. تسلم، اشكركم اني. كلمة وجهها تيمول. مثل شنو يعني؟ يعني شغلهم شلونه هيجي. حلو، اسعارهم مناسبة، كلش حلو يعني احنا. يعني مثلا تحب يفتحون فرع ثاني يكون إلهم؟ والله يا ريت والله. زين، أنا ما حكيت وياك انتي، يلا وجهينا كلمة تيمول. كادرهم كلش يعني زين وحلو، تعاملهم كلش حلوة ويا الزبائن، واتمنى يفتحون مشروع ثاني. دائما تحبين تجين يعني هنا انت وزوجك؟ ايه والله. اجواء حلوه. كلش حلوة، يعني احنا هنا من نجي نتونس، وكل اسواق هنا ناخذ. طبعا مبروك عليكم الفوز وشكرا على مشاركتكم. اشكرك، تسلمين، مع السلامة حين. مرحبا. اهلا، مرحبا، اهلا وسهلا بكم. شلون ال quality مال تيمول؟ والله درجة أولى، الحمد لله، كل شيء مضبوط وشغلاتهم كلها نظيف، مكانهم حلو. زين، انت دائما تتسوق من تيمول؟ نعم، يعني بالأسبوع مرة، ثلاث مرات، مرتين، ثلاث مرات نجي. زين، تعامل الكادر شلونه وياكم؟ الحمد لله، كلهم مؤدبين وأخلاق عالية وما أكو أي مشكلة. طيب، هسه انت شاركت ويانا بمسابقه، اذا فزت بالمسابقه اكيد راح تربح جائزه، ما عدا الجائزه اسمك راح يدخل بالقرعه ويمكن تربح سياره. تمام. شنو رايك؟ مو مش حظك شلونه؟ والله مو شيء. ليش مو شيء؟ والله جربي. يعني تجربه ويانا؟ ايه، شو نسوي؟ يلا، ان شاء الله حظك ويانا حلو. هاك هذا الظرف، طلع لي فالسؤال، بس لا تشوفه ها. يعني ايش طلع؟ ايه. هذا حظك يا نصيف، هذا هو، تمام. تعال واحدة، ايه، فشي بسيط. هو مو شيء بسيط. لا. كم تبعد الشمس عن الارض؟ الله، بس هذا بس الله يعرف. لا لا، بس 80 مليون ميل، 87 مليون ميل، 93 مليون ميل. مليون ميل، 93، 93. صح. تمام. شوف حظك شلون ويانا. طبعا انت ربحت جائزة من مقدمة من تيمول. نشكركم هواي هواي. وهذا الكارت همينة عليه تخفيضات 5%، وهذا اسمك دخل للقرعة. كلمة وجهها لتيمول. والله احنا مثل ما قلت لك، ما هواي نجي هنا، فعلى انواع شو اسمه كلهم زينين، يعني شو اسعارهم زين كلش، اسعارهم من اي قسم كلهم اسعارهم زين الحمد لله، ومكانهم كلش حلو، نجي نطبق السياره امان، مكان جهال، كل شيء يعني بيه زين الحمد لله. تمام، شكرا. اشكرك، اهلا وسهلا بك، اهلا مرحبا. مستمرين وياكم من داخل تيمول، خليكم ويانا. لەگەڵ خەڵاتە گەورەکانی تیمۆڵ لەگەڵتانەبین. انتظروني طيلة أيام رمضان مع برنامج تشانس. وممكن تحقق حلمك ويانا وتربح سيارة. Kim bilir belki Tmall'da bizimle bir araba kazanabilirsiniz. أنتظركم طيلة أيام رمضان في تيم مول مع جوائز كبيرة. Sorular bizden, şansınızı deneyin bizimle. كل يوم في مول تي مول. Bekleyeceğiz sizi. Xotan بێبەش مەکەن لە خەڵاتەکانی Tmall. طبعا مشاهدينا الكرام، خلونا نتكلم شوية مع أحد العاملين من داخل تي مول. راح نتكلم عن هذا الكارت. شنو هذا الكارت؟ طبعا كلكم دا تتساءلون شنو هذا الكارت وليش كل مسابق يربح دا ننطيه هذا الكارت. راح ناخذ هسه اللقاء ويا أحد العاملين، مثل ما قلت لكم راح يحكي لنا شوية تفاصيل عن هذا الكارت. مرحبا. اهلا وسهلا عيني. شلونك؟ الحمد لله زين، انتم شلونكم؟ والله الحمد لله. صار لك ايش قد تشتغل هنا؟ سنة ونص تقريبا. حلو. اريدك شويه تحكي لنا او تشرح للمشاهدين عن هذا الكارت. هذا الكارت كارت خصم 5%، وبحسب هاي البرنامج عندنا نوزع كارت للي يجون هنا بديب تي مول حد يعني حد العيد، لحد العيد نوزع كارتات اللي يشترك بالبرنامج كارت 5%. بس اول شيء لازم يجون يم الكاشير هذه يفعلون الكارت حتى نقدر نشتغل بيه. زين، اكو مثلا عالم ما تعرف 5% يعني ايش قد، يعني 5% ايش قد راح يشترون؟ يعني على 100,000 5,000 على كل 100,000 5000 تقطعون. بالضبط، على 25,000 وربع، على 50 2,500. حلو. طبعا هسه عرفنا شنو الكارت وشنو موجود بالكارت. هسه راح نجي عن القرعة. طبعا هاي القرعة اي واحد يفوز ويانا اسمه راح يدخل بهاي القرعة، وهاي ورا العيد. زين، راح نشوف منو اللي يفوز ويانا ومنو اللي حظه حلو ويانا. انتظروا منا لورا العيد. مرحبا. هلا واهلا وسهلا. دائما تسوقين من تيمول؟ إيه. دائما يعني؟ اي نجي يعني مرات. شلون تعامل الكادر وياكم؟ والله الحمد لله زينين كلهم. طبعا انت هسه شاركتي بمسابقه ويانا، اذا فزتي الك جائزه، ما عدا الجائزه اسمك راح يدخل بالقرعه ويمكن تربحين سياره. ان شاء الله حياتي. حظك شلونه؟ والله الحمد لله زين الحمد لله. لا ويانا حلو ان شاء الله. ان شاء الله يطلع زين. طبعا انا انطيك هذا الظرف، راح تطلعين منه ورقه، انا اسالك بس انت ما تشوفين اللي بداخل الورقه ايش مكتوب. جواب زين ان شاء الله حياتي. شنو رايكم، خليها تربح لو لا؟ حاولي تركزين وياي. ما اسم آلة الموسيقى عند اليونان؟ ايه اختيارات ماكو؟ طبعا اكو اختيارات. افروديت، ابولو، فينوس. ايه ثاني واحدة. متأكدة؟ والله يعني ايه. ماكو يجي غش. لا، ان شاء الله ماكو، ما دا اشوفهم. بس شفتي. يلا مبروك عليك الجائزة مقدمة من تي مول. طبعا هاي الجائزة. حياتي شكرا، عاش ايدكم، تتعبون يعني كل يوم انتم تجون هنا، عاش ايدكم حياتي. أهم شيء ونستكم وفرحتكم، هاي اللي تسعدنا، وتعبكم راحة. لا حياتي شكرا، عاش ايدكم. حياتي. هذا الكارت مقدم همينة من تي مول، تخفيضات عليه 5%. ايه ان شاء الله ان شاء الله. هاي أيضا دخل اسمك بالقرعة. ان شاء الله. حظك حلو طلع. حياتي عاش ايدكم. وجهي لي كلمة تي مول. إيه، عاش ايدكم الكوادر تي مول. إيه، بالكردي لازم. احكي بالكردي عاد. دەست خۆشییان لێکەم هەمویان کادرەکان ماندوون بەڕاستی لەگەڵ ئەو مراجعانی کەوادێن لێرە شتەکڕن، دەست خۆشییان لێکەین، بێت تەحەمولی هەموو شخصەکان بکەن، دەستیان خۆش بێ. دەست خۆش، أنا أعرف هاي الكلمة. شكرا شكرا. يلا مع السلامة. الله وياك حياتي شكرا. مرحبا. مرحبا اهلا وسهلا. شلونك؟ الله يخليك الله يخليك، شلونك؟ دائما تتسوق من تي مول؟ والله مرات نزل هنا نسوق هنا بالتي مول، ما شاء الله كل شيء متوفر هنا الحمد لله. زين ال quality مالته شلون تشوفه؟ والله زينه يعني، دائما امر المولات، بس المول تي مول يعني يفرق ويا المولات اللخ. بالنسبه للتي مول يعني كل شيء متوفر، يعني تنزل هنا تسوق يعني البيت كامل كل شيء موجود، اي شيء محتاج يعني ما يعني شلون تقول. يعني كل شيء موجود، يعني مثل ما اقول. زين، تعامل الكادر شلونه ويا الزبون؟ والله ما شاء الله عليهم، زينين، يعني ما بيهم اي شيء، الحمد لله. طبعا انت شاركت ويانا مسابقه، اذا تفوز لك جائزه، ما عدا الجائزة اسمك راح يدخل بقرعه ويمكن تربح سياره. ان شاء الله. حظك شلونه؟ والله حظي شلون ما اقول لك، يعني وسط، الحمد لله، زينه. زين، انت قلت لي سأليني شنو اشتغل، ايش تشتغل انت؟ سؤال يعني شو ما تقول، يعني سؤال تساليني على شو اسمه، على شغلي شلون. على شغلك، انت ايش تشتغل؟ انا كاسب سائق. اي تمام، اني ما علي اني من السؤال، لان اني راح اعطيك الظرف، انت راح تختار، لان اني حظي مو حلو بصراحه. ايه، هذا وماكو اشكال، هذا وما. يلا هاك، بس مو تشوف ها السؤال. ايش اسوي له؟ بس تعطيني ورقه. يعني انا اسال السؤال؟ لا، اني اسالك، بس انت بس تطلع لي ورقه. واحدة من هذني؟ بس واحده. اي والله، هاي مكتوب بي يمكن. لا لا، سهل. ان شاء الله، ان شاء الله. والله شلون حظ عندي، يمكن السؤال صعبة، والله هذا مشكلة. يعني اسأل شلون هسه ما سألتني سؤال همينة. شو اقول لك، يعني السؤال صدق صعب. كلش صعب. كلش صعب. يعني غيري من يمك. ها هي. إيه، غيري من يمك، مثل ما قلتيش، يعني اسألي اسم ابوك شنو، اسم امك شنو، اسم خالك شنو، هذني عربي، بس غير هذني لا والله شوية صعبة. ما يصير. والله كيفش بعد. لا، يلا اختار لي سؤال ثاني. والله يمكن هاي سؤال صعبة، هذني كلها صعبة، حظي هيك. لا لا، ان شاء الله. لا والله حظي هيك. ما دام هيك انا همين راح اساعدك بكل الحالتين. مشكورين مشكورين. بس ركز وياي. نعم. في اي سنة انتج المسلسل العراقي اخر الملوك؟ مسلسل، والله باختيارات. اختيارات يقول 2008، 2010، 2012، خير الامور اوسطها. 2010. متاكد؟ والله اجرب حظي. بلكي حظك ما قعد. والله شو اقول لك، حظي يعني شو اقول لك. اريد هيك، يعني اريد ثقة بالنفس، قول ايه هذا صح. اقول لك شلون، يعني مثق بنفسي، يعني 2010 ان شاء الله. ها هي، انت ربحت ويانا جائزه. عاجيدك عاجيدك، الله يخليك، مشكور. هاي الجائزة مقدمه من تيمول. يا لو وسهلا، مشكورين. وهذا الكارت همينه عليه تخفيض 5%. اي الحمد لله. وهذا همينه اسمك دخل بالقرعة ويانا ويمكن تربح السياره. ان شاء الله ان شاء الله، يمكن نربح السياره. بس ثاني مرة من تجاوب قول اي انا متاكد، حتى لو انا اقول لك لا ومو هيك، يقول لا انا متاكد. والله يعني ما يعني متاكد 100% على مود هذا، اي والله. وانا قلت له خير الامور اوسطها، يعني اكيد. الله يخليك، عاجيدك عاجيدك، مشكورين. ايدك العايشه، وجه لي كلمة تيمول. والله اوجهك يعني لل اي لا لا، التيمول، يعني مثلا شو تحب بعد يصير بتيمول؟ شلون تعاملهم؟ هو شلونه؟ تحب يفتحون فرع ثاني ام لا؟ والله ما شاء الله على التعامل، لا ما بيهم اي اشكال، الحمد لله زينين. بس بالنسبة ليش اسمه الاغراض اللي موجودة هنا كل شيء متوفر الحمد لله. يا ريت يعني يصير يعني بعد يعني فرع الثاني داخل كركوك، ما شاء الله هنا من يعني زينة الحمد لله. مرات ننزل هنا نسوق، يعني ما يعني كل شيء تحصل هنا الحمد لله، كل شيء موجود. مشكورين من عندكم همنا. الله شكرا للمشاركة. الله يخليك الله يخليك الله يخليك، شرف الله يخليك. مستمرين وياكم من داخل تيم وول، خليكم ويانا. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ اهلا وسهلا، شكرا. شلون تيمول؟ زين الحمد لله، ما شاء الله كل شيء متوفر هنا. زين، ال quality مالتهم شلونه؟ زينة، كل الماركات متواجدة، يعني ما بيقصر. زين، تعامل الكادر شلونه وياك؟ الحمد لله زينين همين، إيه يعني متوالمين ويا الجايين، يعني زينين. يعني زينين. طبعا انت شاركت ويانا بمسابقه، اذا فزت بهاي المسابقة لك جائزه، ما عدا الجائزة اسمك راح يدخل بقرعه ويمكن تربح سياره. إن شاء الله. شلون حظك؟ والله 60%. حظك يبين من زواجك. لا، الحمد لله زينة هي. بعدها هي. إيه والله. يلا، انا اختار لك لو انت تختار؟ يلا، كيفكم. لا، انت اختار حتى، يلا تعالي اختاري. يلا لاري، تعالي. هو يشجع بيك. بنتي خلي تختار، جواب sen seç. شو اسمك انتي؟ لارين. لارين، يلا طلعي لي فد ورقة واحدة لارين. وين أبويا؟ وين ابويا؟ أوه. شنو صعب؟ من هو مؤلف فيلم الرجل العجوز والبحر؟ الرجل عجوز والبحر، يعني أجنبي لو عربي؟ عربي. عربي، ما آسف. اسمه صعب، انا راح اعطيك خيارات. نعم. خلي مرتك تجي تشارك وياك، ما تقبل. ادم سميث، اوسكار وايلد، ارنس همنغواي. يمكن انت شخص. لا والله، لا لا لا، أوسكار. لا، للاسف خسرت ويانا. بما انه انت هسه خسرت، كلمة وجهها تيمور. إن شاء الله يستمرون بهاي المواد اللي يجيبونه وأسعارهم يكون مناسبة للعالم، ومكانهم كلش زين، يعني الزوار اللي يجون، يعني مثلا اكو وسائل ترفيه، راحة للعالم، يعني شيء مرتب، وان شاء الله يستمرون بهاي الشغلة. زين. كل متطلبات العالم ان شاء الله. ان شاء الله. زين، شلون تشوف قناة كركوك؟ قناة كركوك زين الحمد لله، خوش قناة. شلونك عمو؟ يا هلا بيك، اهلا وسهلا بيك. شلونك ويا الشاي؟ ويا شاي والله شو ندور، شو عجبنا ناخذ. شلون ال quality مال تيمول؟ والله زين، كلش زين، درجه اولى، كركوك درجه اولى مال تيمول. زين، انت دائما من هنا تتسوق عمو؟ كل اسبوع اجي. كل اسبوع. اذا مو مرتين مرة اجي كل اسبوع. زين، تعامل الكادر شلون تشوفه؟ كلهم زينين، واحد احسن من الثاني، من الكبار للصغار، واحد احسن من الثاني، زينين كلهم. زين، انت هسه شاركت ويانا بمسابقه، اذا فزت بهاي المسابقة لك جائزه، تفضلي. ما عدا الجائزة اسمك راح يدخل بالقرعه، يمكن تربح سيارة الموجودة بتيمول. تفضلي تفضلي. شنو رايك فكرة تيمول انه يربحون الزبون اللي عندهم سياره؟ عندهم سيارة شلون يعني؟ يعني شنو رايك بفكره تيمول انه اقترحت انه تربح احد الزبون اللي يجي يتسوق من هنا بسياره؟ إيه، على مود السيارة قصدك؟ إيه. والله السيارة، وطبعا بالنسبة لهذا انت وشانسك. انت وحظك. انت وحظك، اي والله. شلون حظك انت؟ والله الله يعلم، ما ادري، الله يعلم. والله زين، كلش زين. كلش حلو حظك؟ يجوز 100%. لا، ويانا اكيد حظك حلو. لا، ان شاء الله، لا لا. يلا عمو، اني راح ثقة بنفسي يعني. حلو. ايه. عمو، اني راح انطيك هذا الظرف، راح تسحب لي منه ورقه، وهذا الورقة بسؤال، بس انت ما تشوفها، تعطيني اياه، انا اقول لك السؤال. ايه، يلا يقول شوفها. طلع لي فد ورقة من عندك. اه، فد ورقه، هاي طلعنا الورقة من عندنا. السؤال يقول: القطط تقضي ما يقارب 70% مستغرقة في النوم، صح أم خطأ؟ يعني القطط تنام 70%، ما يقارب 70%، صدق أم خطأ؟ تقارب ال 70%، والله ايش اقول لك؟ مو هسه انت قلت انا شاطر وها. لا، دا اقول يعني مو هذا اللي سؤال صعب شوية والله. اختيارات ما بها سهوله. هي صح لو غلط؟ يعني شو اقول لك مثلا، اوف الغلط اوف. صح، دا اقول. صحيح؟ ايه. طبعا انت فزت ويانا عمو. صحيح. من يقول انت فزت؟ انا اقول يعني من قلت مو من اول بداية قلت يعني بدي ثقة بنفسي. ايه. يعني هاي الثقة اللي بالنفس وصلتك انه تجاوب صح؟ انا عندي راي يعني يقول صحيح. زين، شنو رايك انه انا اقول لك انت جاوبت غلط؟ والله يجوز على كل شيء يصير. كل شيء. كل شيء يصير عادي. لا طبعا، انت فزت ويانا، الف مبروك. اشكرك، بارك الله فيك. هاي جائزة مقدمه من تيمول. إيه، اشكرك وبارك الله فيك. وبيك. وهذا الكارت عليه تخفيضات 5%. إيه. وهذا همينه اسمك دخل ويانا بالقرعه، بعد شو تريد؟ بارك الله فيك، يا اهلا وسهلا. هاي الثقة بالنفس راح تربحك السياره؟ ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. اشكرك، بارك الله فيك. وجه لنا كلمة تيمول. والله التيمول بالنسبة كل زين، الاسعار مناسبة المكان اللي تجي هنا مريح. احنا من كركوك بنسوى بداخل نجي هنا نسوق، المكان مريح مال السيارات والمواد كلها سعر مناسب، زول اعتيادي، كلش اعتيادي. شكرا للمشاركه. معاملة مالتكم كلهم زينين. يا اهلا وسهلا بك. شكرا لمشاركتك، مع السلامه. يا اهلا وسهلا. دائما تتسوق من تيمول؟ نعم. شلون ال quality مالتهم؟ والله جيد. حلو. حلو. زين، تعامل الكادر شلونه ويا الزبون؟ والله كلش زين، تعامل حلو طيب. طبعا انت شاركت هسه ويانا بمسابقه، اذا فزت بهاي المسابقة لك جائزه، ما عدا الجائزة اسمك راح يدخل بقرعه، واذا دخل بالقرعة انت راح تربح سياره. ان شاء الله. حظك شلونه؟ والله تقريبا زين ومو زين. يعني؟ يعني وسط وسط، مو كل حظ حظي. تمام، انا راح انطيك هذا الظرف بمجموعه اسئله، انت اختار لي ورقة واحدة وانا راح اسالك. ما يخالف، يلا. تبدله لو لا؟ شلون؟ تبدل السؤال لو لا؟ ما بدله. متاكد؟ يلا نبدل. خلي هذا، يلا. كان سؤال صعب. كلش. سؤالك يقول: ما هي النسبة المئوية من الماء التي إذا فقدها الجسم مات؟ النسبة المئوية اللي جسم الإنسان إذا فقدها الجسم مات هذا الشخص. يعني شلون؟ يعني من 100 يعني؟ إيه، هي عندك خيارات. أنا خلي أفهمك السؤال. بكل جسم أكو نسبة مئوية من الماء، إذا هاي الإنسان فقدها مات. هي 20%، 30%، 40%. 30%. عوف 30، هي 20% و40%. بعد شو أسوي؟ والله صحيح، خلينا نقول 40. مع الأسف خسرت ويانا، يلا حظ أوفر بالمرة الجاية. شارك، يا أهلا وسهلا. المهم أنت شاركت. نعم، أهلا وسهلا، هلا بيك. كلمة وجهها التيمول. والله تيمول مول راقي جيد، معاملة طيبة، أسعارهم زينة، يعني راضين عليه. راضين عليه إن شاء الله دائما. قبل ما أنهي وياك المشاركة راح أشوفك السؤال وليش أني بدلت لك إياه، بس هذا السؤال ما ينذكر يم أي أحد. نعم. عشان تقدر تجاوبه؟ لا والله. يلا يعني شكرا لمشاركتك، مع السلامة. أهلا وسهلا، مع السلامة، أهلا وسهلا. لەگەڵ خەڵاتە گەورەکانی تیمۆڵ لەگەڵتانەبین. انتظروني طيلة أيام رمضان مع برنامج تشانس. وممكن تحقق حلمك ويانا وتربح سيارة. Kim bilir, belki Tmall'da bizimle bir araba kazanabilirsiniz. أنتظركم طيلة أيام رمضان في تي مول مع جوائز كبيرة. Sorular bizden, şansınızı deneyin bizimle. كل يوم في مول تي مول. Bekleyeceğiz sizi. Xotan ببشمكن لخلطكني Tmall. شلون ال quality مال تي مول؟ الحمد لله كلش زين ان شاء الله. دائما انت يعني من تتسوق؟ والله بين فترة وفترة نجي ان شاء الله. بس زين الحمد لله. تعامل الكادر شلونه وياكم؟ كلش زينين الحمد لله، ما يقصرون. طبعا انت شاركت ويانا بمسابقه، اذا فزت بهاي المسابقة لك جائزة، ما عدا الجائزة اسمك راح يدخل بالقرعة ويمكن تربح سيارة. الله كريم ان شاء الله. لعيونها، شو اسمها؟ ليال. ليان. انت تختار، انا اختار لك. كيفك؟ انت ما راح تقدر من ورا ليان. اي والله، شو نسوي؟ طيب، قبل ما اقول لك السؤال، احكي لي شوي على حظك. والله الحمد لله زين ان شاء الله، كل شيء ننطي بيد الله، الحمد لله كلش زينة ان شاء الله. اي والله. من هو مؤلف فيلم الرجل العجوز والبحر؟ عفوا؟ من هو مؤلف فيلم الرجل العجوز والبحر؟ والله ما سامع صراحة. أعطيك خيارات؟ اعطيني خيار. آدم سميث، أوسكار وايلد، أرنست همنغواي. هاي حتى أني ما أدري شلون ألفظها. شوف شلون، بس تكرريني بلا زحمة عليك. آدم سميث، أوسكار وايلد، أرنست همنغواي. آدم سميث. هاي حبة القناة. لا. مو صح؟ تمام. شكرا مشاركتك. تسلمين. مع السلامة. وصلنا وياكم ختام حلقة هذا اليوم. انتظروني غدا في نفس الموعد في تي مول مع جوائز قيمة. مع السلامة.